السلام عليكم، كيف حالكم يا شباب؟ أنا اسمي فواز البحر، الله يمحيكم ويشرفني، وأتمنى تقولون كلمة ونعم وأقول لكم أنتم ونعم، لأن أنتم ما تتخيلون اسم فواز البحر ضايقهم إنه يتكلم في مقر خادش خير ومن أصح الدائرة الخامسة. وأنا يشرفني، لا أنا صدق يشرفني إني أنا أكون وسطكم لأنكم أهلي. أنتم أهلي صدق، أنتم أهلي. ترى ثلاث أرباع عيال عمتي هني بالمنطقة الخامسة، فأنتم مغر. بس لما ينطلي واحد يقول لي دائرتنا، يقول الناس ما عرفت الدستور إلا 2005، ترى يقول أنت غلطان، حيل غلطان. هذول هم اللي يعلمونك الدستور، مو أنت اللي تعلمهم الدستور. يقول لك أعداء الديمقراطية فئتان. هذا أمين نخلة أديب وسياسي لبناني وشارك، يقول لك يوم مارس الحياة الديمقراطية، ولبنان لها تاريخ، يقول لك يوم مارس الحياة الديمقراطية اكتشفت أن أعداء الديمقراطية نوعين. نوع يمارس الديمقراطية لأنه ما يبي خصمه يفوز فيكون هو عدو الديمقراطية، والنوع كافر فيها. النوع اللي كافر بالديمقراطية هذا ما عندي مشكلة معاه، خلوا على كتر. النوع اللي مؤمن بالديمقراطية ومنافق فيها، ويوم تقول له هذول الأشخاص أو غيرهم فازوا من خلال صندوق، من خلال مرشحين، يقول لك لا والله هاي مخرجات مو كويتية. شلون هاي مخرجات مو كويتية؟ فهمني الحين شلون مخرجات مو كويتية؟ طبعا وفق منطلقاته النخبوية الفئوية اللي مؤمن انه متقوقع مع نفسه ان اي شخص مو من دائرته مو كويتي. ترى هذا يشمل 95 من الشعب الكويتي، فلا تصدقون كلامهم. في معلومة بس بقول لكم إياها، في 76 سنة 76 أول تزوير للدستور الكويتي، تزوير المجلس 76. في 8 أشخاص تم سجنهم لما كانوا يوزعون منشورات. 8 أشخاص كانوا يوزعون منشورات أن المجلس تم اقسام رحمة الله هلا، أن هذا المجلس تم التزوير فيه وتم القفز على الدستور 62. معلومة بس بقولها للتاريخ، 7 من أبناء القبائل وواحد كندري. 7 من أبناء القبائل وواحد كندري من اعتصامات 76. على أي أساس أنت تقول هذول مو كويتيين؟ الناس كانت تشتغل من أيام نقابات النفط، من أيام ما كانت أحمد الخطيب كان ينزل بالدائرة هذه، لأن كانت نقابة العمال من هالمنطقة، وكانت الصيحة الأولى للدستور من هالمنطقة. على أي أساس أنت تقول هذا الدستور ما يعرفونه من 95؟ ومنو أنت عشان تقول الدستور ما يعرفونه من 95؟ ومنو تقصد؟ هذه الكلمات أتمنى تحطونها. ترى هذا الصوت اللي جعجع ترى مزعج، ومزعج علينا احنا بعد. ومهما حاولوا يزرعون الفتنة ما أظن يقدرون ينجحون، لأن بيننا وبينكم نسب، وبيننا وبينكم أهل أكثر وايد. على موضوع الحراك الشبابي، في صورة صورناها بالسجن تم يعني، وصورة نشرناها بالتويتر. لو تشوفون الأسماء اللي كانت موجودة بالسجن أيضا ضايقتهم. يوسف شطي، فارس بلهان، راشد الفضالة، عبد العزيز جار الله المطيري، فارس بلهان. شوف انت التشكيلة اللي موجودة داخل السجن، ولاحظ انت قبل ما تدش السجن شنو قالوا؟ قالوا سعوديين وقالوا بدون. قالوا شنو؟ سعوديين وبدون. كانوا يصدمون بالاسماء. الحين لما طلبوا 35 اسم اول دفعة انطموا، ومعنى اصح انطموا، وما تلاحظ ولا واحد فيهم قال ان هذيلا مو كويتيين. سكتوا. إنا طلبناهم قلنا لهم يلا ورونا البدون. إذا ورونا مزدوج، إذا ورونا فلاح الوسبي مسكين قالوا عننا سعودي، طلع بطاقته وهم قال لي ماني بدون ولا اني سعودي. فمهما يحاولون يزرعون الفتن ما راح ينجحون. ومشكورين ما قصرتم.
موضوع البرنامج السياسي في شيء يسمونه اطروحات واقعيه وفي شيء يسمونه اطروحات دوله وهم. فولتير يقول لك اللي يقول لك كل شيء على بخير والدنيا بخير والدوله بخير والتدوير بخير، يقول لك هذا وهم لا تتبعه. الحكومات الشعبيه او طرح الاحزاب او تكوين الاحزاب او النقله النوعيه في الدوله المدنيه، هذه يتجه لدوله اكثر واقعيه ودوله اكثر مؤسسات وتكون صلبه وراسخه. والتجربه اللبنانيه تجربه اولا لا ما نقدر ناخذ التجربه اللبنانيه الحرب الاهليه ونخطئ. لازم نعرف معطيات الحرب اللبنانيه كلها. الاحزاب اللبنانيه كان كل حزب يمثل دوله. في احزاب كانت تمثل فرنسا، في احزاب كانت تمثل ليبيا، في احزاب كانت تمثل دول معينه. فموضوع لبنان غير يختلف، وغير شيء كان فيهم تقريبا 15 طائفه. ماكو مقارنه كلش. بتقارن قارن الكويت مع دوله مشابهه لها. لا تقارن الكويت مع دوله فيها 15 طائفه ول 1956 كانوا يتكلمون فرنسي وكانت الدوله خطاباتها الرسميه فرنسيه، فماكو معطيات بينك وبينها كلش. حتى هم الارث مالهم عثماني وفرنسي وانجليزي، حتى تشبيه خطا هذا اساسا.